بيبدأ الفيلم بمشهد حفرة غويطة قوي في الأرض، وبعدين بنشوف صور الانفجارات. المكان شكله موقع تعدين أو منجم، وكل الناس باين عليهم مشغولين في شغل يدوي شاق. وسط الناس دي بنلاقي راجل اسمه شوتمان ومعاه ابنه، الاتنين متغطيين تراب وطين ولابسين هدوم شغل، واضح انهم شغالين في المكان ده. الابن بيتكلم عن عامل زميلهم لسه حاصل له حادثة بسبب الشغل قريب، وبيطلب من ابوه يبقى رحيم شوية معاه علشان الولد ده كويس. شوتمان اللي شكله كده المشرف او الرئيس بتاعهم بيرد وهو باين عليه الاسف، وبيقول انه مضطر يرفض الولد ده حتى لو كان عنده مشاكل شخصية، لأن المفروض الحاجات دي ما تأثرش على شغله. الابن شكله بيزعل وبيتحايل على أبوه يدي الولد فرصة تانية لأنه عارف إنه كويس. الأب بيتنهد وبيقول لابنه إنهم هيتكلموا في الموضوع ده وبعدين بيمشي ويسيبه. الولد بيلف وهو ماشي، وفجأة كائن غريب بيزقه على جنب ورا كونتينر كده. أبوه بيجري على ابنه بسرعة، بس بيلاقيه متعلق فوق حفرة سودة وعميقة وخلاص هيقع. بيمسك إيد الولد وبيحاول يشده لفوق، لكن كيان غريب بيهاجمه هو كمان وبيزقه بعيد. بيقوم تاني علشان يساعد ابنه، لكن بيكتشف ان ابنه اختفى بعد ما اتخبط في دماغه. شوتمان كأنه بيشوف وش ابنه متعور وغرقان دم وهو بيحاول يفضل عايش، لكن حاجة شريرة بتسحب الولد المسكين ده وبتنزله في أعماق الضلمة. وبنجري بالأحداث سنة لقدام، وبنشوف بنت اسمها أريان قاعدة بتجمع معلومات عن منطقة اسمها تلال شوم من مقالات مختلفة. قاعدة بتحلل الخرائط بتركيز شديد، وبتعلم على المناطق اللي حوالين التلال دي وهي مكشرة. شكل الموضوع كده بالرغم من ان أريان باين عليها بتحب المغامرات، إلا إنه شخصي أكتر ما هو باين. فجأة بيجي لها فويس ميل من واحد اسمه دارين. الراجل بيسلم عليها في الرسالة وبيقول لها إن هو والمجموعة بيوضبوا الشنط وهيجيبوا معاهم المعدات الضرورية بس، وبيقول لها إنهم هيقابلوها بكرة. وبعدين الرسالة بتخلص. بيتضح إن في مجموعة من 4 أشخاص بيخططوا لرحلة لتلال شوم، واحد منهم دارين ده ومعاه أصحابه. أول ما المكالمة بتخلص، أريان بتمسك كام صورة كده وبتكتب عليهم أسماء ومعلومات، وبتبدأ بدارين. بيبان قوي انها عملت تحريات عن الناس دي وعارفة كويس هي مسافرة مع مين لتلال شوم. بطلتنا بتكشف عن نفسها انها ست حريصة وناصحة جدا. بتمسك صورة تانية وبتبص لها بحنين، الصورة شكلها ليها وهي صغيرة مع ابوها. وتاني يوم أريان بتروح على تلال شوم مع الفريق. المجموعة فيها عالم اسمه دارين وفريقه اللي بيتكون من شون وتيري وجيم. بيسألوا أريان كام واحد حاول يدور على شلال توم دي قبلهم، لكن الست بتقطع عليهم كلامهم باحترافية، وبتقول إنها مش بتناقش الأمور الخاصة بتاعت عملائها مع حد تاني. في الحقيقة تلال شوم دي اختفت من على الخرائط بعد سنة 1970، ومحدش يعرف ايه اللي حصل للسكان اللي كانوا فيها. باقي أعضاء الفريق بيعلقوا، وتيري بالذات اللي شكله متحمس زيادة عن اللزوم عمال يشتكي ازاي مفيش خرائط للمكان ده، وإن الطريق اللي هم ماشيين عليه حتى ملوش اسم. وبيكمل كلامه وبيقول إنهم كده رايحين على اللامكان. جيم وتيري بيبدأوا جدال خفيف، وجيم بيتهم صاحبه ان تصرفاته مريبه وشكله بيشكك في احترافيه أريان. تيري بيحاول يبرر موقفه وبيقول انه بس عاوز يساعد، وكأنه علشان يثبت كلامه بيسأل أريان لو في اي حاجه ممكن يعملها علشان يساعدها. الست بترد عليه بسخريه تسكته، وبتقول له ممكن تسكت خالص. وهم ماشيين أريان بتقف وقفه سريعه عند دكان او محل صغير علشان تجيب شويه حاجات ناقصه. بتنزل من العربيه وبتطلب منهم يفضلوا مكانهم لحد ما ترجع. المجموعة كمان بتنزل من العربية علشان يشموا شوية هوا ويفكوا عضلاتهم اللي قفشت من السواقة الطويلة. دارين بيقرب من شباك الكرسي التاني علشان يسأل شون اللي كان شكله ساكت طول السكة، بيسأله إذا كان كويس ولا لأ. الراجل بيهز راسه بالموافقة، وبنشوفه ماسك جامد في حجر اسود عليه صليب. أريان بقى بتدخل المحل وبتشوف حاجات غريبة محطوطة في برطمانات. المحل شكله ضلمة ومنور بلمض عاملة جو زي الشموع. بتشتري مية وشوية مية تبريد للعربية. وبعدين أريان بتسأل عن الطريق لتلال شوم، بتقول إنها ماشية بمحاذاة النهر بس مفيش أي علامة للمكان اللي رايحينه. أول ما صاحب المحل بيسمع اسم تلال شوم بيسكت وبيبرق، والراجل التاني اللي مع صاحب المحل برضه بيبص بصة مريبة كده للحظة. صاحب المحل بيعمل نفسه من بنها ومش عارف أي حاجة، وبيهز راسه وبيقول إنه عمره ما سمع عن المكان ده أصلا. لكن لما أريان بتلح عليه، الراجل بينصحها ترجع من الطريق اللي جت منه علشان تفضل كويسة. نبرة صوته فيها شبه تحذير، كأن المكان اللي أريان عايزة توصل له ده مش أمان ليها. أريان بتسيب المحل وبتمشي بعد ما سمعت كلام الراجل، بس هي ما تعرفش إن صاحب المحل ده بيتصل بحد علشان ينبههم إن في مشاكل جاية في السكة. أريان بترجع العربية، ولما بيسألوها عن المكان بتكذب وبتقول لهم إنهم خلاص قربوا. بيبان قوي في اللحظة دي إنها مش مجرد مرشدة سياحية عادية وخلاص، لأ، دي أكيد ليها دافع خفي أو غرض تاني من الرحلة دي.
الرحلة بتكمل وشون بيعبر عن قلقه، فجأة بيقول إنهم المفروض ما يكونوش هنا وإنهم لازم يرجعوا. هو ودارين بيناقشوا حاجة وشون بيقول إنها مش موجودة، غالبا قصده على المواد العلمية بتاعته. فجأة عربية بتبدأ تمشي وراهم، وهم ماشيين سرعة العربية اللي وراهم بتقل، وأريان بتبدأ تشك إن في حد بيراقبهم. بتقوم عاملة حودة كده، وفي الآخر بتوصل لمكان بيبان منه فعلا إن العربية دي ماشية وراهم. بتقوم مزودة سرعة العربية، وكل اللي جواها بيترعبوا وبيقولوا لها تبطأ شوية، لكنها ما بتسمعش كلام حد. وفي لحظة بتشوف العربية اللي وراهم بطأت سرعتها، بتقوم داخلة طريق جانبي، وأخيرا بتشوف العربية اللي كانت ماشية وراهم عدت وفاتت. أريان بطريقة معينة بتفهم إنهم كانوا عاوزين يحدفوهم بره الطريق أو يبعدوهم عن مكان معين، فبتستنتج إن النقطة اللي العربية بطأت فيها دي هي المكان اللي لازم يرجعوا له تاني، لأن دي النقطة اللي العربية التانية كانت عاوزاهم يعدوها وما يقربوش منها. بيرجعوا على نفس خطواتهم تاني. أريان بتطلب منهم يخلوا عينيهم مفتحة لأي طرق جانبية أو فتحات في السكة، وهم بيدوروا أكتر وشوية وبيلاقوا أسوار كهرباء موجودة في نص الغابة. بيقربوا من السور ودارين بيمد إيده علشان يفتح البوابة، لكن لحسن الحظ أريان بتلحقه في الوقت المناسب وبتفكروا إن دي أسوار متكهربة. شون بيفضل متشكك وبيعبر عن قلقه، بيقول مين اللي ممكن يحط أسوار زي دي في نص غابة؟ أكيد عاوزين يبعدونا عن هنا. لكن دارين وباقي المجموعة بيتجاهلوا القلق بتاعه وبيفضلوا يفكروا ازاي يعدوا السور. أريان اللي دايما جاهزة بتطلع حبل من شنطتها وبتعمل طريق علشان يعدوا من فوق السور. كلهم بيمشوا وراها وبينجحوا انهم يدخلوا المكان ويكسروا جزء من السور. بيلاقوا نفسهم قدام منجم شوم هيلز المهجور. بيمشوا لقدام وهم بيجمعوا عينات طول الطريق. قبل الليل ما يدخل بيوصلوا لمكان كويس ينفع يقعدوا فيه، وبيعملوا معسكر جنب بحيرة هادية ورايقة. بيدخلوا في نقاش عن تلال شوم. في القعدة دي كل واحد بيقول نظريته عن المكان وازاي ممكن يكون اختفى. دارين بيقول نظرية إن ممكن تكون حصلت بالوعة أرضية أو انهيار أرضي في تلال شوم، ويمكن طلع منها غاز سام هو اللي دمر المنطقة. واضح إن محدش فيهم يعرف بجد إيه اللي حصل في تلال شوم. لكن صاحب دارين مش مقتنع بتفسير الانهيار الأرضي ده، وبيحكي عن حادثة مشابهة حصلت في روسيا لما فتحة ضخمة ظهرت في سيبيريا عمقها حوالي كيلومتر، وكانت بتطلع أصوات مرعبة لما رموا فيها ميكروفون. الأصوات كانت زي صريخ ناس أو ناس بتنادي. وبيقول إن يمكن أمريكا قررت تعمل فتحة زي دي في تلال شوم بعد ما شافت اللي روسيا عملته. دارين بقى بيرفض الفكرة دي وبيعتبرها كلام فارغ، وده بيؤدي لجدال حاد بينهم عن العلم والدين. شون مصمم إنه يقنعه إن الكارثة الطبيعية ممكن ما تكونش السبب الحقيقي لتدمير تلال شوم، وإن في سر أكبر في القصة لسه محدش يعرفه. دارين بيفضل رافض يقتنع بوجهة نظر صاحبه الغريبة دي. بيقوم علشان يمشي وهو متضايق، مش قادر يتقبل فكرة إن صاحبه بالرغم إنه في فريق علمي إلا إنه شخص بتاع خرافات ومؤمن بحاجات غريبة كده. في نفس الوقت على الناحية التانية من الغابة بيوصل 3 أشخاص، بنت اسمها شيلبي ومعاها 2 رجالة. مهمتهم انهم يصلحوا حتة بايظة في السور كسرها حيوان. في الاول بيبقوا قلقانين شوية وبيفكروا يا ترى ممكن يكون اللي عمل كده بني ادم، لكن واحد من الرجالة اللي في المجموعة بيوطي وبيبص على السلك بحذر. بعد ما بيفحصوا شوية بيستنتج انه مش مقطوع، لا ده مسحوب ومشدود. بيقعدوا يفكروا يا ترى ده ممكن يكون فعلا شغل حيوان ولا لا. كلهم شكلهم مرعوبين ومتوترين، كأن في وحش ممكن ينط عليهم في الضلمة في اي لحظة. واحد منهم اسمه سي بياخد كشاف وبيلف في المنطقة يستكشف. سي بيترعش وهو بيدور. فجأة بتجيله مكالمة وبيقول انه هيتواصل معاهم لو لقى اي جديد. بعد ما بيقفل بيكمل بحث وبيلاقي السور المكسور اللي واقع فوق بالوعة أرضية. السور فيه فتحة صغيرة. بيقرب وبيسمع صوت غريب. من باب الفضول بيوطي ودنه ناحية الفتحة وبيحاول يسمع الأصوات أوضح. فجأة كائن غريب بيهاجم الراجل وبيطلع من الفتحة وبيقتله. وبنرجع للمعسكر وبنشوف جيم ماسك سكينة بفضول. أريان بتشوفه وفجأة بتتعصب عليه جامد. بيتضح ان السكينة دي غالية عليها قوي. بتاخدها من ايده وبتحطها تاني في شنطتها بإحكام. في الوقت ده تيري بيقرب من دارين وبيتكلموا مع بعض شوية. دارين بيحكي ازاي واحد من زمايله هو اللي رشح له أريان تكون المرشدة بتاعتهم في الرحلة دي. عند السور وهم بيشتغلوا في السلك بيوصل شوتمان علشان يشوف الوضع. بيسأل عن أريان ومجموعتها. شكلهم لسه مش عارفين ان دول دخلوا المنطقة بالغلط. المجموعة بتقول لشوتمان انهم خوفوهم، فغالبا زمانهم مشيوا خلاص. شوتمان بقى بيفضل حذر، بيزعق فيهم وبيأمرهم انه عاوزهم يمشوا من المنطقة وما يرجعوش تاني، وبعدين بيمشي. وتاني يوم الصبح أريان وفريقها بيكملوا رحلتهم. وهم ماشيين في الغابة بيلاقوا فوم غريب عازل للصوت من النوع اللي بيستخدموه عادة في استوديوهات السينما.
دارين بيستغرب يا ترى كانوا بيحاولوا يكتموا أصوات إيه بالفوم ده في الغابة الواسعة دي كلها. بيكملوا طريقهم وبيلاقوا بلاعة شوم هيلز الأرضية الضخمة. قبل ما يقدروا يستكشفوها بتوصل نفس العربية اللي كانت ماشية وراهم امبارح. كلهم بيستخبوا فورا، وبعد ما بيتأكدوا إن مفيش حد ماشي وراهم بيسيبوا الحفرة وراهم وبيكملوا الطريق. أخيرا بعد شوية مشي بيطلعوا على مكان صغير مهجور. الصدى مال المكان وباين إنه فاضي من زمان. بحماس والادرينالين عندهم عالي المجموعه بتجري وبتدخل المكان. بيشوفوا بيت شكله زي دكان او حاجه زي كده، وبيدخلوا المكان بشكل غريب مليان ضباب من جوه، وهم بيتفرجوا على كل حاجه حواليهم. بيوثقوا كمان بالكاميرات بتاعتهم. اريان بتشوف باب جوه المحل وبتفتحه، والناحيه التانيه بيلاقوا المنجم نفسه اللي جايين يدوروا عليه، منجم شوم هيلز الشهير، مليان بلاعات أرضية، والمنطقة كلها مليانة دخان طالع من الحفر الغريبة دي ومتحوطة بأسوار. بيقربوا من أكبر بلاعة فيهم وبيشوفوا إنها متحوطة بكذا سور كهرباء، وبيقرروا يشيلوا الأسوار ويحطوا جهاز مسح أو سكانر وكاميرا جوه البلاعة. وهم بيعملوا كده تيري بيكون بيفحص حاجة. فجأة بيسمع صوت عالي قوي في سماعاته. بيتخض وبيشيل السماعات فورا، فبيخلي كل اللي حواليه يسمعوا الصوت الغامض ده. كلهم بيسمعوا بانتباه لأصوات حيوانات عالية وضخمة. بيستغربوا ايه اللي ممكن يكون بيعمل الأصوات دي. في وسط اللخبطة دي رجل تيري المسكين بتتكعبل بالغلط في حبل الكاميرا. فجأة حد أو حاجة بيشدوا لجوه البلاعة. كلهم بيجروا على الحفرة لكن على الفاضي ومن غير فايدة. قبل ما يقدروا يساعدوه تيري بيظهر غرقان في دمه وهو بيتشد لأكتر حتة ضلمة جوه، وصدى صريخه وهو بيطلب المساعدة مال المكان. أريان وجيم وهم قلقانين بينزلوا جوه الحفرة علشان ينقذوا زميلهم المفقود. بيسمعوا أصوات زمجرة حيوانات جاية من كل ناحية. بالرغم من البحث المكثف ده مش بيقدروا يلاقوه. وفوق عند السطح بيوصل راجل غريب وبيبقى متضايق جدا لما بيشوف فتحة من فتحات المنجم مفتوحة. بيطلع مسدس وبيديهم تحذير شديد اللهجة علشان يبعدوا عن الحفرة. دارين وشون بيحاولوا يقنعوه وبيشرحوا له ان في اعضاء من فريقهم محبوسين جوه، لكن الراجل بيفضل مصمم على موقفه لدرجه انه بيقطع واحد من الحبال في محاولاته انه يقفل البلاعه. شون في لحظه يأس بيضربه بحجر على دماغه وبيوقعه مغمى عليه. وتحت في الحفره اريان بتدرك ان الحبل اتقطع وبتقلق وبتقرر تطلع هي وجيم لفوق علشان يشوفوا ايه اللي حصل. اول ما بيطلعوا من البلاعه بيشوفوا الراجل الغريب واقع، فبيجروا بسرعه من المنطقه وبياخدوا عربيه الراجل الغريب ده وبيسيبوهم وراهم. شون بيبقى هايج جدا وبيلوم دارين وبيصمم انه كل الوضع ده نتيجة بحث دارين المجنون عن الرحلات الاستكشافية الغريبة. بيبدأ بينهم خناقة جامدة، وشون بيسأل عن هوية الشركة اللي بتمول المغامرة الهبلة دي. قبل ما دارين يقدر يرد العربية بتغرز في حفرة أو مصرف. أريان بتقترح انهم يكملوا على رجليهم وبتأكد على ضرورة انهم يوصلوا للسور قبل الليل ما يدخل. وبنرجع عند المنجم والراجل الغريب بيفوق وبيشوف ان الليل قرب يدخل. بيقوم وبيلاقي ان العربيه مش موجوده. الراجل بيتصل بسرعه بالمحطه بتاعته وبيبلغ فريقه بالوضع. وبعد فتره قصيره كائن غريب بيهاجم الراجل المسكين وبيسحبه بعيد. وعلى الناحيه التانيه المجموعه ماشيه بحذر. فجاه صرخه مرعبه من كائن بتخترق سكون الضلمه، وهم مرعوبين بيقرروا يطفوا الكشافات بتاعتهم وبيستخدموا نظارات الرؤيه الليليه خوفا من انهم يتكشفوا. وهم بيتقدموا ببطء ومن غير اي مقدمات الكائن بيشن هجوم وبسرعه بيخطف شون. اريان ودارين وجيم بيقدروا يهربوا، وحظهم بيزيد لما بيلاقوا عربيه نقل بتقف وبتعرض توصلهم في الضلمه الكئيبه والمخيفه دي. للاسف شون ما قدرش ينجو، والعربيه النقل بتوصل بالناجين الثلاثه الباقيين لقاعده شوتمان. بيمشوا ورا الراجل لاوضه وست بتامرهم يقعدوا ساكتين هناك. اريان بتتفرج على المكان وبتشوف ورق متعلق على الحيطه عليه صور غريبه لكائنات، وفي كمان صورة لابن ديريك شوتمان. بعد لحظات شوتمان بيوصل الأوضة. شيلبي بتقول له عن خان وديل، الراجل اللي المجموعة سرقت عربيته. أول ما دارين بيسمع اسم ديل بيفتكر إنه كان واحد من مؤسسي شركة التعدين، وده بيوضح علاقته العميقة بتلال شوم. لما الراجل العجوز شوتمان بيسأله بيرد وبيقول إنه كل ده كان زمان ودلوقتي هو مجرد شخص بيحرس المنطقة وبس. ولما دارين بيسأل الراجل العجوز شوتمان بيعمل إيه هنا، بيرد عليه وبيقول له بحمي ناس زيكم. أريان اللي فضولها زاد بسبب الأسرار اللي حوالين تلال شوم بتطلب توضيح من شوتمان. شوتمان بيعترف إن تصورات الناس عن المكان ده بتختلف جدا من شخص للتاني. في ناس بتشوفها حفرة شريرة وناس تانية بتعتبرها مطهر أو مرحلة وسط. قبل ما يقدر يكمل شرحه شيلبي بتجيلها رسالة على الراديو وبيسمعوا إن الوحوش انتشرت في كل المنطقة. شيلبي اللي قلقانة وعاوزة تلاقي البلوعة المفتوحة اللي أريان قالت عليها بتضغط على دارين بعنف علشان تعرف مكانها فين. شوتمان بيقول لهم يروحوا بسرعة ويقفلوا البلاعة دي قبل فوات الأوان. كلهم بيسيبوا الأوضة ما عدا شوتمان. وهم خارجين زميل شيلبي بيتكلم على الراديو بحذر إن الكائنات موجودة حواليهم ولازم يتجنبوا التقدم أكتر.
في تصرف شجاع، واحد اسمه إيل روي بيضحي بنفسه علشان يلفت نظر الكائنات ويشتت انتباهها، وده بيدي فرصة للمجموعة انهم يستخبوا في بيت. جوه البيت شيلبي بتديهم معلومات قيمة عن الكائنات دي، بتشرح ان الكائنات دي بتنجذب للصوت وعندها مخالب غريبة بتقدر تشيل اي حد بلمسة واحدة، فعلشان كده مهما حصل ما ينفعش يخلوا الكائنات دي تمسكهم ابدا. وهي بتتكلم الكائنات بتشن هجوم، وده بيجبر المجموعة انهم يهربوا في نفق تحت الارض موجود في الأوضة المجاورة كطريقة للهروب. وفي نص النفق شيلبي بتقرر تنفصل عن المجموعة علشان تكون هي الطعم أو تشتت انتباه الكائنات. أريان ودارين وجيم بيكملوا طريقهم، لكن ما بيعديش وقت طويل قبل ما يقابلوا الكائنات المرعبة دي تاني. في محاولة يأسى للدفاع عن نفسهم، جيم بيحاول يستخدم قنبلة يدوية، لكن واحد من الكائنات بيلقطها في الهواء وبيرميها عليه تاني. الانفجار بيسيب الراجل المسكين وبيخليه مشلول، والكائن بياخده ويمشي. دلوقتي ما بقاش فاضل غير أريان ودارين آخر الناجين. دارين متأثر جدا بفقدان زمايله وبيقع على الأرض وهو حاسس بالذنب ومعذب نفسه. بيعترف لأريان إن في شركة خاصة سيطرت على منجم تلال شوم، وإنهم انجذبوا للموضوع بسبب وعد بمكافأة كبيرة قوي. يعني من الآخر هو جه هنا علشان الفلوس، بالرغم إنه فارس العلم المغوار زي ما بيقولوا. وبالرغم من الموقف الصعب ده، أريان بتكمل لوحدها، لكن مش قبل ما توعد دارين إنها ترجع علشان تنقذه. المشهد بيتنقل لشوتمان اللي واقف قريب من السور ومعاه فريقه على الناحية التانية، مستعدين يواجهوا مجموعة الوحوش اللي بتحاول تعدي السور. أول ما السور بينهار، شوتمان بيأمر فريقه يفتحوا النار على الكائنات. في نفس الوقت بنشوف أريان المرعوبة لسه ماشية وبتحاول تهرب بيأس من الكائنات. بتخرج من النفق وبتستخبى أول ما بتسمع أصواتهم المشؤومة، لكن في الآخر بتخرج بحذر وهي فاكرة إنهم مشيوا. فجأة الكائن بينقض عليها وبيعمل لها كمين وبياخدها أسيرة. بعد شوية وقت أريان بتستعيد وعيها وبتلاقي نفسها في مركب غريب، مش فاهمة إيه اللي بيحصل وإيه اللي قدامها. هي في المركب اللي سايقه الكائن ومعاها جثة شيلبي هامدة، وشكل الكائن مرعب جدا وهو سايق المركب لمكان مش معروف. أول ما بيشوفها فاقت، الوحش بيضربها وبيخليها تفقد الوعي تاني. وبعد كام ساعة بتفوق تاني وبتلاقي نفسها مع دارين وشون، بتبص بخوف على الكائن الوحشي واللي مفيش شك إنه الملكة بتاعتهم، وبتتساءل يا ترى ممكن يكون إيه ده؟ شون بطريقة معينة عنده إجابة على السؤال. بيشرح إن الكائنات النادرة دي بتتكاثر وبتستعمر أماكن زي النمل بالظبط، وهو بيقول المعلومات دي بيوصل كائن تاني وبيخطفه وبيسحبه للملكة بتاعته. من غير أي مقدمات الملكة بتاكل شون. بعد كده بيجيبوا أريان قدام الملكة، لكن قبل ما الملكة تقدر تأذيها، أريان بتنجح إنها تحط قنبلة يدوية في بق الملكة. بتستغل الفرصة دي وبتهرب هي ودارين، أما الملكة فبتقع على الأرض. وفي النهاية بيوصلوا للبلوعة الأرضية اللي كانوا فتحوها قبل كده، بيستخدموا الحبل وبدأوا يتسلقوا علشان يخرجوا، لكن سرب من الكائنات بيتجمع تحت، وواحد منهم بيتسلق الحبل وبيبقى خطر بيهددهم. في تصرف علشان ينقذ نفسه وينقذ أريان، دارين بيقطع الحبل. أريان بتكمل طلوعها لوحدها والكائنات تحت بتاكل في الراجل المسكين. أريان بتزحف ببطء لفوق، وهي بتقرب من الفتحة بيوصل صاحب المحل اللي قابلته قبل كده. بالرغم من توسلاتها بيكون خلاص هيقطع الحبل. في الوقت المناسب بالظبط بيوصل شوتمان وبيزقه بعيد وبيشد أريان وبيطلعها بر الأمان. كائنات كتير بتطلع من البلاعة، لكن بسرعة بيتم السيطرة عليهم. فريق شوتمان بيحرقوهم لحد ما بيبقوا رماد، وبعدين بيتم قفل الحفرة تماما. وتاني يوم الصبح شوتمان بيوصل أريان لعربتها وبيصارح البنت وبيقول لها إن الكائنات دي أخدت ابنه، وبيشرح إنه بيحارب الكائنات دي من يومها علشان ينتقم. أريان بتقترح إنهم المفروض يبلغوا العالم كله عن الكائنات دي، لكن شوتمان بقلب موجوع بيقول إن العالم مش مستعد يواجه الحقيقة، والأهم من كده مفيش حد هيكون مستعد يصدقهم أصلا. بعدين بيقدم عرض لأريان، بيقترح عليها إنها تفضل معاه وتنضم ليه في الحرب دي ضد الكائنات. في الأول بتتردد وبتنزل من العربية، لكن بعد لحظة تفكير بتغير رأيها وبترجع تركب العربية تاني. الفيلم بينتهي وأريان بتقبل عرض شوتمان وبتختار إنها تفضل جنبه في كفاحهم المشترك من أجل البقاء. ودي كانت نهاية الفيلم، ونتقابل في تلخيصة جديدة، وشكرا للمشاهدة.